مستحيل باش نمشي لفاليرو وما نفوتش على محل بيبوس. محل بيبوس اللي يبيع القماش ومستلزمات الخياطة في فاليرو، يعني عنده تشكيله متنوعة وكبيره، سواء راكي مبتدئة ولا الخياطات المحترفين، يعني عندها كل شيء. في هذا ال vlog جيت نشارك معكم زيارة مميزة لمحل بيبوس لبيع القماش ومستلزمات الخياطة في فاليرو. كنت درت لكم عليه فيديو راه فيه بزاف، نعاودوا الفيديو. كل ما نمشي نلقى عنده صوالح جدد وصوالح والقماش جديد، راح ندير لكم عليه فيديو. وثاني خواتاتنا اللي مازال ما شافوش الفيديوهات الاخرين يشوفوا هذا الفيديو. هنا راني في فاليرو كما كنتوا تشوفوا Place d'Armes، واني طالعه في فاليرو، ومحل بيبوس ها هو معنا هنا. شوف كي طلعي راسك تلقيها وراه باين، ها ولا بيبوس. ال numéro الرقم تاع الهاتف نتاعه الا تلفت لكم عيطوا له، هو يقول لكم وين جاي بلاصة. كي تزيدي تطلعي راسك تلقي Visa Canada، يعني الاخر البيرويات نتاع اللي يديروا ال rendez-vous تاع الفيزا تاع كندا. صاي محل يتميز بتنوع كبير في الاقمشة، اقمشه نتاع اليومية، اقمشه تاع الشتوية والصيفيه، والاسعار في متناول الجميع، بالاضافة الى كل مستلزمات الخياطة، الخيطان، كلش كلش. دوك تدخلوا البنات وتشوفوا. ها ولا هنا عند الباب صوالح الكتان تاع الكوزينة، غير هو كاين الاضافة اللي دايرها، هو ما يبيعش غير الكتان، يبيع ثاني صوالح مخيطين، كيما les armoires مخيطين، كيما الصالونات مخيطين، كيما les nappes، كيما الطابليات، السرابيت، couvertures، الحيفات، اللحوفه، كل شيء كما راكم تشوفوا معايا. تبعوا معايا البنات. هادو مخيطين وواجدين. شحال كيما هكا وحده؟ تاع زوج بلايص. كوفرتات شحال هادو؟ من حتى من كوفرتات من حتى قولي à partir de كاين من 120 000 وحتى ل 250. من 120 حتى 250. هادو les ors. ايوا. شحال داروا هادو؟ Normalement quoi؟ ها؟ 145. هادو عندكم تجيبوهم صح؟ هادوك الساشيات اللي فيهم كي تاع ال emballage جايين ب les couleurs، فيهم كي تاع اللصقه كاين. البنات الساشيات اللي سقسيتها عليهم، هذوك اللي يديروا فيهم تاع ال emballage، اللي يديروا فيهم الصوالح ويجوا فيهم سكوتش هكا، وتجي ساشيه مزيره ومتينه، يجوا في ال noir، يجوا في ال gris، ويجوا في ال rose. Même هذوك عنده البنات، وعنده القوابه الثاني تاع ال emballage. دوك راني شفتهم، راني صورتهم لكم في الاول. عندها ثاني دوك القوابس تاع ال emballage اللي تسحق القوابس. المهم حانوت قلت لكم فيه كل شيء. كما هذا الاخر اللي البيين تاع جدا ما شفتوهم كي شابين البنات، عجبوني. صاي البنات، هاول القوابس تاع l'emballage تاع الدراوات نتاع n'importe quoi، كاع اي مشروع تكوني تخدمي فيه تستحقي هذا القوابس. عنده les cintres كيما راكم تشوفوا، عنده كل شيء، كل شيء، يعني تلقي عنده كل شيء. هنا ندخلوا لداخل للحانوت، نضربوا دوره عند الكتان تاع الدراوات والكتان تاع الاخر القماش تاع الملبوس وكل شيء. يلا البنات تشوفوا الاخر جولة مع بعض. تخيطوا الصالون، نجيبوا تفريشات هذوك واجدين. شحال هذا التفريشه؟ 700 تفريشه وزوج مخاط كبار معمرين وحده. سمعتوا البنات، عندها التفريشه تاني معمره، شتي واجدة تفريشه وحده دير 700. 700. ها هو شوفوا داير للزوج تاع les couleurs، وبالك يخدم لك sur commande، سقسوه. ها هما تاني السرابيت مخيطين البنات، خايط هادو تاع التوسات 40000. 40000 هادو. هنايا نروحو نشوفو السكاي. ها هو شوفوا عندها شحال من نوع، عندها هذا ال noir شوية غليظ. ها هما السكاي هذا كاع الانواع، هذاك à carreaux تاني، ال anti-fuite. ها هو شوفوا عندها الانواع والاشكال. هذا شحال راه؟ هذاك يدير 75 فيه presque deux 3 متر نعرف. عليه. هذا شحال هذا؟ هذاك 65. واه تطلع انت. هذا تاع المطارح شحال؟ اش تنطع لي ما هذا. les nappes هادو شحال دار؟ 50. ها 50 50 واه. المتر. المتر واه. عريض فيه العرض. دير كيما تاع المطارح، جاني كيما. كيما jersey. باه لا، même الاخر الرشمه تاعه. هادو les ors شحال هادو؟ هذوك الضوء. بالمتر وهذوك cache rideau للزوج. cache rideau شحال؟ قطيفة 150 للزوج. راني هنا البنات تقريبا عطيتكم بعض الاسعار نتاع الصوالح اللي عنده باش تكون عندكم une idée ولا فكره، باش كي تمشوا للحانوت ولا تشوفوه ولا تكوني جاية تاني من بعيد تعرفي اش عنده اش ما عندهش، الحاجة اللي تخصك، يعني توجهي له نيشان. هنا رانا داخلين للدراوات كما كتشوفوا، راه داير 25000، يعني هادو كاع 25000. راه داير هاد الكتان تاع la côte 65000، راه دايرها promotion البنات. في الدرب راهم يبيعوه 85000، يعني باش نقول لكم. هنا شوفوها ولا الحوفات مخيطين، دراوات الانواع والاشكال، كلش عنده تقريبا كلش كما كتشوفوا الدراوات، يعني عنده بزاف. زيد تاني كتان الفيبران، الكتان تاع les ors ها هو تاني. هادو les ors شحال راهم منا؟ 35؟ لا، هذوك هما اللي شتيهم. هادوك هما، بصح حنا بالمتر 35. لا. لا. كاين تاع 70 كاين تاع 100. ايه كاع فرحت. نكملوا الجولة نتاعنا هنا في هذا المحل الرائع المعمر في تشكيلة رائعة نتاع الكتان. ها هما الدراوات هادو، شفتوا كي دايرين هنا. الفيبران ها هو مدخله لداخل parce que تاع الصيف. ها هو الحانوت شوفوا معمر بالدراوات، شوفوا ها هو الدرا تاع جد النمر، الانواع والاشكال، يعني كل شيء فيه. هذا هو المحل نتاعنا اليوم، المحل اللي مشيت له هذا هو محل بيبوس في فاليرو. اكثر حاجة شدتني للمحل هي المعاملة الطيبة نتاع اصحاب المحل، يعني ترحيب والتعامل مليح مع الزبائن، كل شيء، كل حاجة تخليك مريحه، يعني تكوني مريحه تي تشري دوري كيما تبغي، يعني بارك الله فيهم ويعطيهم الصحة. ها ولا ال tissu، شوفوا كي شباب، شوفي عجبني بالبزاف بنات، ما تراطوش l'occasion. صاي خواتاتي، هنايا هذا هو المحل تقريبا درنا فيه كاع bien bien comme il faut. ها ولا الكتان تاني تاع الكياسه تاني سقسيته شحال. الابيض 90 و noir وال rouge 60 وال vert وال vert 50. 50. هذا البنات، زوج مخايط و couvre-matelas تاع زوج بلايص، مخيط وواجد البنات، شباب بالبزاف، شباب شباب، شوفوا كي شباب البنات. السمع دوك قولنا ال prix هذا شحال راه المتر؟ لا، هذا واجد كلشي وزوج مخايط. لا، بالمتر تبيعوا ولا؟ واجد واجد. ايه صح، زوج مخايد ولا housse؟ تاع deux places. هذه. 2 دينار هادي 3 دينار هادي. 4000. 4500، 4 دينار. 4 دينار 500. آه. شابين. هنايا سقسيت على هاد الساشيات، سمعتو شحال. شوفوا هنا هادو طابيات جدد جابهم، 120 mille ال tapis، شابين بزاف البنات يهبلوا، كاين تاع الشاشره وكاين تاع شيرات. شحال هادو؟ 130. هذه جبناهم غير البارح. هم؟ جبناهم غير البارح. وهنايا ها هو الطابليات كيما قلت لكم مخيطين وواجدين كاع الانواع تاع السكاي، تاع الكتان، تاع الكتان، تاع السرابيت كاع، يعني تشكيله كبيرة من الطابليات مواجدين ومخيطين وواجدين. هنا تشري كتان وتشري صوالح واجدين. صاير البنات، هذا هو كان المحل، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا وتكونوا استفدتوا تاني. نخليكم الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. قناتي vlog خياطات الغرب هي مساحة نشارك فيها زيارات لمحلات القماش، فلوقات الخياطة، تجارب والاسعار، كل ما يهم الخياطات في الغرب الجزائري وفي الجزائر كاع كافة. ما تنساوش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وترك تعليق يشجعني باش نواصل معكم. الى اللقاء، مع السلامة. هذا 40 ياك. وهذاك. وهذا؟ هذاك 20,000، هاد الزوج 20,000. هذا شحال هذا؟ هذاك 25، كاين jaune noir، وعندي هذا مخبي كاع. هذا 25.